احنا مجدود نتاجروا في البقر، في العواد، في المواشي. هايل، وحنا هذو هما الناس اللي نحوسوا عليهم باش يستثمروا عندنا في الدوار. الله يبارك، الله يبارك. شوف، نشري العواد تاعكم ب10 ملايين دوار على الواحد مهما كانت النوعية. 10 ملايين دوار للعود الواحد؟ نعم. بصح هنا انت اللي راك رابح، انا ماني رابح والو. لا لا، انت تربح وانا نربح، وان شاء الله كاع نربحوا. تسمح لي، هنا راك حتمت عليا ندير لك taxe 700 ألف دوار العود الواحد. taxe 700 بزاف. لا غالب، دركا هذه مصاريف، هذه ماهيش سهلة، الدوار لازم يخدم. شوف، نتلاقاو العشية نشربوا حاجة، كون مهني نفهمك. ها الهضرة هكا راك بديت تعرف الخدمة عندنا. مرحبا بك. الله يسلمك. انا vétérinaire، عندي société تاع import export تاع العواد، on exporte باب الخارج. وعلى بالكم نحبس لكم ال chômage هنا. اي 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 اي، تامن مسيو، كنتك داخل من الباب بنت البريتان جايب باكا معاك فالخير، سبحان الله. قلت له كلمة تهدرش، مش عارفه واش يصرى بك. يا ولد، tournée générale وروح تخدم et garde la monnaie. عيشة حساب السيد بيك، راني نقصر هذا مسيو، نضرب بك بانك معاك نهبلك. يعني طاب. هاي كاو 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 كاو. يا ولد، اروح اروح. راك تشوف الكاوكاو هذا سير به كامل الناس ولهم من عندي هاك و gardez la monnaie. مسيو، حاجة اللي تسحقها كان يطاو هنايا، تصوج كاع راسك. مدام، على خير. عم بالك لالا، هذا عجبني في واحد العفسة هذه monsieur، gardez la monnaie. لو كان تخدم خدمتك ماشي خير، كل كاوكاو. الله يجعلنا خدمة. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك عمي، لاباس؟ ça va، انتوما ça va؟ الحمد لله، الله يهنيك. الحمد لله. الا جيتو ت proposer العواد من بعد شوية. اه ولا proposition تاع العواد غير نساها، parce que كاين عود واحد ما راحش ينباع officiel. انا خاصتني خدمه، راني حاب نخدم كاش manœuvre كاش. انا ثاني، انا زوج. لا لا، كملت، بصح دوك تبدا الخدمة ان شاء الله تاع الصح. تما تا نروحو مروفزين على جاله. تباني تباني. بس هذا خلني مكتوب. على بالكم ينسى علق اعلان وقال يشري 10 ملايين للعود. انا نقول لك الصح الصح، انا هذا الراجل مانيش دايرة فيه confiance. كيفاش السيد ما على بالناش كامل منين جا؟ يجي ويحل شركة تاع import و export. وين؟ عندنا هنا في الدوار. يا اختي علاش ما راحش حل في دوار واحد اخر؟ نقول لك صح الصحن، انت ديما مشكاكه هكذا يا مريم. انا عندي زوج عواد نبيعهم 10 ملايين للواحد ونتهنى يا اختي، وسومه مليحة. قسما بالله غير تندمي، مالا بيعي العواد ديالك ومن بعد كملي تضربيها على رجليك. الراجل هذا حب يخرب لنا الدوار. oui اسمعوا يا نسا، ما تبيعوش العواد ديالكم، طمع ماشي مليح. ما تاخذوش رايها يا نسا، اللي عندها عوده تبيعو. وش حاجة ودك جراية صح. ثم مليحة خالتي خيرة دارت الحبات وراحت، الشيخ حميدة دار الحبات فينيك وراح، وانت ريح مقابلني. واش تحب؟ هذه هي الدنيا، واحد الفوق واحد لتحت، وحنا أنا في وسطهم. تخلاني على بالك les esquimaux les esquimaux، ثلاجة ما عندك ما عند بارك. قل لا صاحبي مين دخلت تبان لي نتيري عليك على بالك. انت عندك عود واحد رحتي بعتيه. العود انا مولاتو وندير به واش نحب. وقيلا نسيتي باللي عطاوه لي cadeau وانا مديتهولك. سما ندمت كي هديتهولي. انتيا انا نهضر لك على حاجة انتي تولي تروحي لي لحاجة واحدة اخرى خلاص. المهم انا خدام، عندي اجتماع وراهم يستناو فيا. de toute façon انت كي يكون عندك اجتماع تولي غير تتحف في روحك وتزرب على جال. ايه على جال، وهي اللي طلبت الاجتماع وراني رايح على جالها، وانتي دزي معاهم. نزيد نقول لك هي ما باعتش العود نتاعها. بصراحة يا الأخت هذا ماشي وقت اجتماع. وعلاش ماشي وقت اجتماع؟ وشي لا يصرى بالرواقي نسكتوا عليه. السلام عليكم. وعليكم السلام. وقيلا طولت عليكم. بديتوا الاجتماع ولا مازال؟ تقدر تقول بدينا. مادام لاله مريم راهي مهوله الحالة على حاجة ما كان والو. انا راني membre في ال conseil تاع سيدي بالطو ومن حقي نطلب اجتماع. السيد راح يشري كاع العواد تاع الدوار، حاله تبعت وانت تقول لي على حاجة ما كاين والو. ما تقولي ليش راكي تحكي على السيد اللي جا للدوار تاعنا باش يستثمر ويحل شركة. oui راني عليه. الراجل هذا جا يشري العواد تاع الدوار كاع، وكيشريهم كاع سما يخلصوا العواد ومن بعد تضربوا على رجليكم. تعياو بالك وبرك تقولوا لينا بورتيو العواد من برا، ماشي حرين وغاليين. عرفتي علاش ما نحبش كي تطلبي انتيا اجتماع؟ علاه؟ على خاطر انتي ما فهمتش انا يطيحوا عليك الافكار من السماء ولا ما فهمتش القضية وما فيها. انه هذا الانسان هذا جا للدوار تاعنا حب يستثمر، حل شركة والناس راهي تتاجر معاه، يبيعوا ويشريوا وراهم فرحانين والحمد لله. يا سيدي مادام الناس فرحانين انا راني معاك سيدي، هذه نعمه من عند الله. سما راك حاب تقول لي باللي الناس اللي عندهم العواد وما راح يستفادوا؟ قولي لي هكذا هكذا نفهم. ادم انت علاه ساكت؟ انا ما عنديش راح نقول، انا المصلى راه وحده نروح. المواضيع هادو تعيني شغل فوتين. تحوله تضحك، انت علاه تضحك؟ لا بغيت افكرك بلي انا تاني ما عنديش عوده. هيا خلاص الاجتماع هذاي، هيا كل واحد يروح. انا ما نسكتش على الحكاية هذه. خلاص اقعدوا على جال مادموزيل بركة. انا ما نسكتش على الحكاية هذه. وتعياو وتتفكروا وتقولوا قالتها مريم، غير قسما بالله ما يخلي لكم عود في البلاد. هاي. خلاص كملتي. تقدروا تروحوا كل واحد لخدمته. oui الاجتماع خلاص سي. راني حاب نزيد نشري. واش تشري؟ العواد تاع الدوار كامل ديتهم، العود الوحيد اللي قعد هو نتاعي انا وداروه لي cadeau، بعته لك المراة نتاعي، ما بقى لا عود لا والو. الا صبت نشري ب 20 مليون دوار للواحد. والو 20 مليون دوار للعود الواحد. 20 مليون دوار للواحد. واحد. الشركة راهي تقول هاد المرة promotion 20 مليون الحصان الواحد، تسمى هنا officiel يوقع فيها الطغيان. وهاد la promotion تخلص منا على شهر، تسمى اللي عنده عود زوج ثلاثة يليكيديهم دكا قبل ما يخلص délai، parce que حيوقع فيها officiel خداع. شتي لو كان سمعتي البابا كي قال لك ما تبيعيش، لو كان دوكا كربحتي 10 ملايين. وهاد la promotion علاش خلاها حتى لدرك باش دارها؟ خلانا بعنا العواد كاملين. يا حسرة انا عييت ما تدور، ان شاء الله باك ما يكونش داني اسمي ولا تصويرتي في الله. شقرا شو المارج اقرا. مرحبا بزبائننا. على حسب ما فهمتهم يقولوا العواد ماهوش ب 10 ملايين ولاو ب 20. قول والله. تما مدايرين promotion. اسمعوا كاش ما تعرفوا واحد يبيع عود 20 مليون دولار؟ كاين حمار 1.9 TDI ماشي كاش 35 mille à peu près هكذاك الراطاب. الحمير انا ما نخدمهمش. dommage. يشوف بلا كاين كاش واحد. يا راك كملتهم يا عمي، البلاد كاع راهي باعت لك، حنا ورانا نمشوا à pied عليك ليك وبالك ديالو. ما بقاش. يشوفوا كاش ما تسمعوا كاش ما كاين واحد، on sait jamais. وسوسني على بالك كاباف عنده الحق، المارج دير فيا ثقة، تبعني. السلام عليكم. منين راح نجيبوا له العواد؟ عود واحد ما بقاش في هاد الدوار، تباعت كل، خلاص علينا double six. نقول لك حاجة، قسما بالله غير ال village كاع خسر في l'affaire. السلام عليكم، عاود ما بقى في سيدي بالطو. هذه هي الدنيا، نهار ليك ونهار خاطيك. يرحم بابك، حبيت نفهمك انت، على ما درتش spécialité تقرا في ال froid. عندك واحد البرودة جاية héréditaire بصح هادية، سقم روحك يا صاحبي، فيق فيق. انا نقول لكم من تجيبوا العواد. عندي عمي يسكن في الدوار اللي en face، داخل في ال commerce تاع العواد، يجيب لكم العود بسومه incroyable، 15 مليون العود. راكم مخلوعه؟ الا عندكم دراهم جيبوهم ومرحبا. بسم الله. علي مالك؟ واش كاين فاني مسيره؟ خلونا tranquille. جبت لهم affaire من 13 حبيبي. صح. اشري العود ب 15 مليون. صح. وعاودوا البيع ب 20 مليون. صح. واربح 5 ملايين فائدة. صح. شما هذه قبل العيد الصغير ان شاء الله. عرض محدود، جيب دراهمك. ايه روح نشوف اختي فوزيه كش ما تشلف لي. الله غير قلع. سونسمير بلا ما يسمع دحو. تضحك. قال لي في لاشوان يفهمهم غير تم مازال ما فهمتش الموهبة ديالك في هاد لافيت. تما البنادم يشري العود ب 15 مليون ويبيعوه ب 20 مليون، تما يربح 5 ملايين. انت في هاد l'affaire واش راك رابح؟ هادي هي اللي مازال ما دخلتليش في la cervelle. اوه حبيت ندير فيهم مزية بركة. عليك ليك يدير مزية. مزية déjà وراو ال problème. انت عندك دراهم باش تشري عود. هذه هي، واحد بيربح المزية والاخر بيربح الدراهم. مازالك تهضر بلا ما تستأذن. نوض عليك اللي كاين روحو، انا هذاك يهضر ينقذ لي الوضع. نوض نوض. انا ثاني نروح نخرج دراهمي، لا بغا ما عنديش. السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيت نسقسيك خويا. خير. راك sûr باللي نجيب لك عاود ب 20 تديها عليا، سقط مقاط. سبحان الله العظيم. الا عندك واحد ب 20 دوك ندي عليك sur place. انا شريت عليهم كامل في ال village. ايوا خاطر راني رايح البونكا تسمى دراهم تاع اختي فوزيه. راك معايا ونسيبي سيرين. تسمى ما نريسكيش، راك تعرف العقلية. ما كان حتى risque معايا يا راجل، انا راني وليد فاميليا واش بيك الناس كامل تعرفني، راني شريت عليهم كامل روح سقسيهم. لا باس، تبان لي باللي وليد فاميليا الله يبارك. وشني كاينه حاجة راني رايح للبونكا ليه parce que عندي معرفة. هاكا صاحبي، وكش ما يخصك هنا في الدوار ولا راك مع شريف، enfin تسمى نسيبي شريف انا شغل معايا. بارك الله فيك. راك هنايا؟ راني نستنى فيك. يا خلاص راني جاي. صحيت يعطيك الصحة. صح الروجي هذا لا قاعدين المراجع. ياك ما طولناش عليك مدام. لا لا يعطيك الصحة، خفة وظرافة. الله يسلمك. بقى على خير. بسلامة، تفضلي يا مدام، تفضلي. عرفتها لالا. هذه مرت ال responsable دا دراهمها وراحت. يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة الخير، يا جماعة يا جماعة الخير، سمعوني، ما تطبعوش وما تتقلقوش، ما تخافوش، الدراهم كاين، كل واحد يدي حقه. تفضلي خالتي خيرة. صح سمحي لي خالتي خيرة، جاب لي ربي جيتي الصباح تجيب لي دراهم. صح جيت الصباح، بصح خصوني على القفه تاع الدراري. يا هيا معليش اتفضلي. يا جماعة ما تقلقوش، دراهمكم تديوهم، ما تقلقوش. الناس اللي تريكلامي هنا كاع اللي كيليك على بالي لا تريكلامي، كاين بنادم واحد ومتلفها لي c'est bien المارج. كاع هنايا عندهم الدراهم، تا هنا واش راك دير في la chaîne تاع la banque businessman؟ انا قالوا لي يمدوا في الدراهم جيت وقفت. سمعت صاحبي لونساج يشربوا في حليب كوروبليش. طولت على بالك يا خويا العزيز. ال timing ال timing. دير plan fixe عالدوار condamné في روتين بلا liberté امنا. شوف الجناس تافونسي غير حنا نولو اللور. عيني يشوفو في غاشي mais فراسي toujours اللون. قدامي ربح الديب نديرو بلا دقيقة كيما الشريف كي قابلني تلقى ديما بينا. نكره المعيشة تنفح لي عدلي زاد يا جديكاش. ما نخلي انسان في راسي يا بار عيشة. انا يا عاشق بنت المير كي راسي سطو تاع الشريف. صرات لها كي مريم طايح فيها واحد شرف. نديرو لي زابير من داك زيارة للحبس. في سياسة زعج دوري باللطة في اللطيط. كيما عقلية تحميدة لي بيريمي ليها نكون. حنايا ما عندناش مشكلة باش نتقاسمو البطولة. اون بيري سيد فهم الديلر. توما تاع لي ستاتشي فيزي حنا كي نفيزي ونتيري ودد ديزنا.